السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واقعة النهاردة تعلمك انك انت ما تفتحش باب الشقة لأي حد كده وخلاص. لازم تتأكد مين اللي على الباب، ولو فتحت باب الشقة ما يدخلش شقتك، ولو دخل الشقة لازم ما يكونش لوحدك، لازم يكون حد معاك. انا بتكلم بالذات عن السيدات. ما ينفعش انك تكوني لوحدك وحد يدخل يقولك انا بتاع الغاز ولا انا بتاع الميه ولا انا بتاع مش عارف ايه ويدخل عندك الشقه، وبالذات لما يكونوا اتنين تلاته مع بعض. لا، ده لازم تتاكدي الاول كويس قوي، وفي نفس الوقت يكون حد معاكي. تعالوا نسمع الواقعه ديت اللي حصلت في كيمباوند في 6 اكتوبر. كيمباوند شهير وساكن فيه فنانات وفنانين، وفي فنانه مشهوره بدون ذكر اسمها ولا حتى حرف من اسمها، لأن المقصود بالواقعة هي النصيحة وليست الفضيحة. واقعة للتوعية. خبطوا عليها، دخلوا الكيمباوند طبعا عن طريق الأمن الإداري إن هم يعني من شركة الغاز، ولكن المفروض هم لما يجي يدخلوا الكيمباوند ومن شركة الغاز لازم بيكون معاهم أوراق بتدل على إن هم داخلين للصيانة في الفيلا المعينة في المكان المعين للاسم المعين، ومعاهم ورق بالكلام ده. ولكن المهم ان هم دخلوا الكيمباوند ووصلوا للفيلا، وهم كانوا 3 و2 دخلوا الاول وبعد كده التالت دخل. لما دخل التالت هي عرفت الموضوع كله مين ده، وعشان كده هي لما بلغت عليه على طول وعلى اسمه وقالت لهم ده فلان الفلاني. المهم هم خبطوا عليها، فتحت الباب. مين؟ قالوا احنا بتوع الغاز جايين عشان خاطر في صيانة عندك في المطبخ كذا كذا. المهم دخلتهم، دخلوا على اساس ان هم من شركة الغاز ولابسين الزي بتاع شركة الغاز. ولما دخلوا شوية راح التالت كمان دخل. هي لما لقت التالت بقى ده شكت كده على طول، بدأت تحس مين هو التالت ده بقى. ده كان سمسار جايب لها العربية بتاعتها. هنا هي لما حست بالقلق هم لقوها ان هي فهمت، بدأوا ان هم طبعا ال3 يعني يمسكوها يكتفوها، وسرقوا 65,000 جنيه من الفيلا اللي هي فيها أو الشقة اللي هي فيها. وكمان حاولوا إن هم يعني يعتدوا عليها، ولكن هم ما عرفوش، ما قدروش عليها لأن هي قاومتهم جامد، صرخت. المهم خدوا بعضهم وجريوا ومشوا، وهي هنا طبعا على طول صوتت، بلغوا الأجهزة الأمنية. ولما جت الأجهزة الأمنية وفرغت الكاميرات على طول، طبعا الكاميرات وضحت كل حاجة، وقالت لهم إن واحد منهم سمسار سيارات كان جايب لي العربية بتاعتي. هنا تم القبض عليهم ال3، والسمسار اعترف وقال أيوة هو وأخوه وعديل أخوه. يعني ال3 دول السمسار وأخوه وعديل أخوه. عملوا كده ليه؟ قال لك لأن أنا لما جيت أبيع لها العربية بتاعتها وكان كان بمبلغ كبير، ودخلت عشان خاطر يعني أنا واللي هيشتري السيارة اديتنا الفلوس كلها كاش، فحسيت طبعا ان هي معاها فلوس كتير في الشقة بتاعتها او في الفيلا بتاعتها. عرفت ان هي غنية ومعاها فلوس، فعشان كده انا كلمت اخويا وعديل اخويا واتفقنا ان احنا نكبس عليها وناخد الفلوس، وكمان ان احنا نعمل معاها، لكن ما قدرناش نعمل حاجة. تم القبض عليهم ال3 وتحولوا لمحكمة الجنايات، واتحكم على ال3 بالسجن المؤبد. ولما جم يستأنفوا على الحكم اتأيد الحكم ضدهم هم ال3. وادي آخرة الحرام والمشي في الحرام والقذارة وقلة الأدب. عملت نفسك بتاع غاز وبتعمل نفسك واحد شاطر، واشتريت بقى بدل غاز وبتاع وكده، ودخلت علشان خاطر محدش ياخد باله. كل ده علشان خاطر تسرق، كمان علشان خاطر تمارس الرذيلة والعياذ بالله. لله الأمر من قبل ومن بعد. بشكر حضراتكم جدا، بتمنى من حضراتكم الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.